بالنسبه للمهرجان مراكش خلق اجواء سياحيه، الاجواء نظيفه مزيانه، الحمد لله نشكر على بلادنا، الناس يجيو من كل مدينه. دابا مراكش الحمد لله مدينه سياحيه معروفه على الصعيد الوطني والعالمي، الحمد لله ونشكروه. تنجيو تنخلقوا الاجواء هنا اللي هي نظيفه وزوينه، الناس كلشي تشوفوا فرحان ناشط. يوما جينا هنا على حساب المهرجان ديال الفيلم ما لقيناش. مراكش اخويا مزيانه، مراكش مراكش سياحيه، مراكش مدينه مزيانه ما فيها لا صداع لا السياحه، كلشي مزيان فيها، فيها العناء، كلشي فيها مزيان. شاء الله واحد. سي نورمال غادي يخلق رواج وبزاف د الحوايج. لا من ناحية السياحة الداخلية ولا الخارجية، جوج. كما كتعرفوا مراكش العالمية كما كنعرفوا منظمات كوب 22، ودابا كتحتضن الفيلم الدولي لمهرجان الفيلم في مراكش. كما كنعرفوا أن الزوار كيجيو هنا لمراكش، والحركة الاقتصادية كتحرك داخل المدينة، وتا السياح الوطنيين كيجيو هنا للمدينة. كما كنعرفوا ان الزوار كيجيو كلشي كيستافد، اصحاب التجار، فنادق، الحركه الاقتصاديه كلشي كيستافد زعما بمعنى كلمه.